إنا لله وإنا إليه راجعون. وفاة 25 شخص ربي يرحمهم إن شاء الله، و44 شخص جريح blessé، ربي يشافيهم هذوك اللي راهم blessés وهذوك اللي ماتوا ربي يرحمهم إن شاء الله، وإن شاء الله يكونوا من أهل الجنة. هذه فاجعة خاوتي، هذه فاجعة، إن شاء الله ربي يرحمهم. هذه البيس هذه كانت رايحة من سطيف لبومرداس مساكن باش يبحروا، باش ينحوا ذيك الروح على رواحهم. راكم تشوفوا خاوتنا، هي مكتوب من عند الله تعالى، مكتوب الوقت وين كيفاش يموتوا. بصح انا بغيت نوجه message ولا فيديو هكا اللي راهم اصحاب الحافلات هكا chauffeurs خوتنا، ربي يحفظكم، حبه حبه في الطريق، حبه حبه في الطريق. هي البيس راهي تبان جديدة هذه ما شاء الله، بصح على بالي كي يكتب لك ربي تموت، قادر تكون راقد تموت. بصح شاهي خوكم بينكو مجرد نصيحة، بالعقل بالعقل تشوف كيما هكا والله غير قلبك يضرك. مساكن كبار صغار نساء رجال راهم هنا. الشوفير مسكين ذان مات الله يرحمه، ان شاء الله يكون من اهل الجنة، وعظم الله اجركم والله يصبركم. السلام عليكم، ترحموا لا خواتكم في les commentaires.